السلام عليكم، واشكم البنات، واشكم اخواتاتي، واش حوالكم؟ وكما تشوفوا البنات انا جيتكم فيديو تاع ندير قهوة العصر. même حنا ما ولادتي ما يشربوش الحليب والقهوة، نقول قلت ندير حاجة نتقهووا بيها. شوفوا قبل ما نبداو الفيديو نصلي وسلموا على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الى يوم الدين. ونحب نحكي لكم البنات على واحد القناة هكا، هي إنسانة ربي يبارك قمة في التواضع وفي الأخلاق، والله شوكاتني. هذه هي البنات كما تشوفوا الفوتو، أم سراج الشاوية. شوفوا البنات قصتها، يعني واش راح نقول لك، على قد الانسان في الدنيا هذه صح كلش هكا، بصح دعوة خير، وواحد يجبر بخاطر واحد، وواحد يدعي له دعوة خير من القلب خير من كلش البنات. والله قصتها كفاية البنات. انا خطره كنت كتابه، مش خطره، السمانه اللي فاتت البنات قناتي ضعيفة كيما على بالكم، ما عنديش الاشتراكات، قلت خلي باك ندخل عند القنوات الكبيرة نتفرج ونشوف لا عود كاين دعم ولا نرحب، ندعو الاخر ندعوهم للقناة تاعي، نرحب بيهم، ما اللي يحب مرحبا، اللي ما حبش ربي يسهل كالعادة. المهم البنات شتي كي دخلت، قبل ما نكمل لكم ديروا لي نتوما البنات، ديروا لي الاشتراك وديروا لايك البنات، وكتبوا لي تعليق، خاصة الاشتراك البنات، ربي يفتح عليكم ان شاء الله في العواشر هذو. نكمل لكم البنات. والله دخلت عند واحد القناة ما وصلتش 10 الكا، كتبت واحد التعليق حق، قلت هكا، قلت لي البنات زوروني في قناتي، هي قناة جديدة، دعموني كان ربي كيما قلت له يجبر بخاطركم. المهم انا نكتب التعليق البنات هو يتفاصل، انا نكتب التعليق لقيته تفاصل، من بعد خرجت قلت ربي يسهل عليها قناتها كل واحد وحر. المهم قاعدة ندور نقلب لقيت تاع ام سراج الشاويه، انا موالفه ندخل عندها بصح ما نعلقش، نتفرج ونخرج. من بعد قلت كفاه هي même كانت عندها المشاهدات كبيرة والاشتراك قناتها قاويه قريب نصف المليون، وان شاء الله تكون مليونيه. المهم قلت خلي برك، انا مش كتبت، قلت خلي ترى هذاك يتفاصلي تا نجرب العود من ما على باليش. انا كتبت التعليق وقلت لها اختي ربي يعيشك ما تفاصيليش تعليقي. المهم خرجت عاودت رجعت لقيت ما كان حتى وحده دارت لي هكا، دخلت عندي ولا دعمتني ولا دارت لي اشتراك، قلت ربي سهل. المهم حتى نعاود يلحقني ال message، يلحقني اشعار باللي معنها هي قالت لي ما نفاصيلكش، بكل تواضع بكل يعني، وزاد بعثت لي ايموجي الضحك، يعني بعثت لي تعليق مع ابتسامة بلي مانيش راح نفاصيلك تعليقك، ونقولها شكرا ربي يفتح عليك. même وصفاتها البنات شتي هكا كنت ندخل لها نحس فيها الوصفات تاعها، شتي تشوفوها تقولي وصفات تاعها مش تاع الناس البسطاء كيما حنا، بصح كلش même في اسلوبها في الهضرة في طيابها في اسلوبها، باينة مش تاع مشاهدات. بعد شتي البنات دير وصفه حتى كيما قالوا لامس برك دارت وصفه تاع طاجين زيتون بالاخر، دارت طاجين fromage normalement، même كريمة سائله قالت ما كانش كديري بالحليب، وصفات مبسطة. المهم اللي يحكم لكم الموضوع شي هو حتى زاد يلحقني واحد الاشعار من اليوتيوب، مدايرين واحد l'autre خلاص البنات كيعود عندكم يعود يبعثوا لكم الاشعارات كيما تاع هكا. المهم بعثت لي من جاني من اليوتيوب باللي تاع الاشعارات هذه، بعثت لي قلب هكاك، القلب هذاك البنات جاني شغل يضيفوه حاجة يزيدوها من اليوتيوب كيعود عندك تاع التعليق والاخرين. المهم جبرت لي بخاطري كيما شفتوا في الصورة، رجعوا الصورة كنت تشوفوها. المهم جبرتني بخاطري وربي يجبر بخاطرها، يعني قيمة التواضع. كاين عباد شتي même اللي يتفرجوا اللي يدير ما همش، ما عندهم لا قنوات ولا اللي عندهم قنوات صغيرة ما يدعموش، يديروا لك القلب هذيك وفرقات. بصح هي رجعت عليا وكتبت لي، عاودت جاوبتني، عاودت بعثت لي، جبرت لي بخاطري، بعثت لي هذاك القلب. ما على باليش انني جديدة، مازلت ما نعرفش مليح، بصح كي تدخلوا دوك تشوفوه كيعود حاجة يبعث لكم تاع القنوات الكبار تجيك من الميزة ديك تاع الشارات. المهم البنات الفيديو راح يخلص ونشكرها، وانتم باي باي في فيديو اخر.